انت اللي عملت فيهم كده. الناس الجنانه يا مولانا، انت اللي عملت كده يا مولانا يا مولانا. الناس الجنانه يا مولانا، انت اللي عملت كده يا مولانا يا مولانا. انت اللي عملت فيهم كده يا مولانا. بالراحه علينا بالراحه علينا والنبي، احنا معاك يا مولانا. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. وإنك لتهدي مستقيم صراط الله. عشان خاطر الكريمة العظيمة المشيرة ستنا السيدة ست. ينفع أكتر من كده. الله يا مولانا، ده كويس إن هم كده. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
على دار ابو نعيم. صراط